يا ابن آدم، جمعت الدنيا أم الدنيا جمعت؟ قتلت الدنيا أم الدنيا قتلت؟ فارقت الدنيا أم الدنيا فارقت؟ فارقت الدنيا أم الدنيا فارقت؟ هويته. شفت عيون قطعها الظلم والجوع، ويدين مجدبه وبالظهر مرتحمه، وصرخه مكبوته وحزن وهاي. لا حد سمع، لا حد شاف، غفلة من الزمن، غفلة من الزمن وتوسد الشيطان. سدوا حلوقنا وقفلوا البيبان، وقفلوا البيبان. يابا يابا ابو علي، اسألك عن جدي اللي عمره 75 سنة بذاك الوقت اخذ الظلام، واسألك عن خالي وعمي، واسألك عن فاطمة اللي عمرها 11 سنة بزهرة شبابها بيا قبر دفنوها. يابا يابا ابو علي. 25 سنة مرت وذاك اليوم مثل البارحة. أبد ما فارق خيالي. إيه صحيح أنا كنت طفل، لكن اللي صار انحفر بذاكرتي وما مسحت الليالي. بس أريد أوصل للحقيقة وأعرف اللي صار. ويقبل عندك ولو تذكار، ولو تذكار. منو؟ منو بالباب؟ ولا كلام ولا كلمة. قل على قلب كامل. جواب. كذا الصاير. صاير الدنيا. اسكت. ولا كلمة. كل اللي قلنا اللي قدامي. زلمة من سؤالك بارز غارس كهنتا. صار سيدي. العالم شنو ذنبها؟ خذوني بس اني، بس اني. انشب لك؟ غبي، انت ما تفهم الحكي؟ فتشوا كل البيت وحتى السطح، لا تخلون ولا واحد، حتى الطفل الوضع جيبوه بسرعة. امر سيدي. لا. امر. يا حافظ ولا قل الهوى. ولا كلمة. تقول سلامة. ولا انت مو حجي. يا ولد. تعال لك، تعال تعال. لكن ترى واحد عبد الحسين قشمر ادب شن كائن اطلع. يلا فتش البيت. انت ورايا، والاسلحة والمنشورات اريدها قدامي. امر سيدي. امر. صار بهالليل. اسكت. اسمع ادرسن خائن، يلا جوا بسرعه. الله ينتقم منكم يا ابو الله، الله ينتقم منكم. الله ينتقم منكم. شنو ولدي؟ من اعترافنا منو؟ سيدي هذا اعتراف وهذا اعتراف وهذا ما اعتراف. ايش الحكي؟ هذا وهذا رجعوهم لمكانهم. وهذا الحمار، هذا الخائن. اريدكم تستخدمون ويا كافة الاساليب اللي تعلمتوا عليها. ما اوصيكم بعد. يقول سادته تعترف وغصبا عليك. ما عندي شيء. انا اخليك تعترف. اسمع، تعترف وغصبا عليك. ما عندي شيء. انا اخليك تعترف. هاي ما راح افيد وياك. بس ايه هاي؟ تعرف شنو هذه؟ يا ول انا نقول ابو البلايس وانا اخليك تعترف. تعترف وغصبا عليك. قم قم. داوم يا رجال. سعد اعترف احسن. ما عندي شيء. ما عندك شيء. لك اعترف، لك اني لك الكهرباء. ما عندي شيء. اعترف اليوم ابوك صمت. اعترف احسن لك. ما عندي شيء. ما عندك شيء. زمان كهرباء. غديتوه عشيتوه الولد؟ اي نعم سيدي غديناه عشيتوه. وما قصرتوا وياه؟ لا سيدي لا. خاف تعبان؟ جيبوه خليه يرتاح هناك. جيب له كرسي جوال. عد. اي سعودي. بشرني وين صرت بتفكيرك؟ بمن تلتقي؟ منو رئيس خليتك؟ شنو نوايا جماعتك بالبساتين؟ على من تردون تتآمرون؟ اعترف لي حتى انا اخلصك من هذا العذاب. شو تريد تسوي بعد؟ الزامك ما قصروا، ما خلوا شيء يعتب عليهم. كيبلات والكهرباء والبلايز، بعش عندكم غير هالاساليب ها؟ هو بس هذا استخدمه وياك سعودي؟ هو انت بعد الشفت بعد وراك حصبه وجدري، وانا وياك اليوم للصبح. لو تعترف لو انزع جلدك بالصندوق، فاعترف حتى انا اخلصك. شو بدي اقول لك؟ جسمي كله يكون شو تسوون بيه سووا، لكن فكري وقلبي مستحيل تقدرون توصلوا، مستحيل. اسمع، انا مو بحاجة جسمك، انا بحاجة معلومتك. اعترف لي حتى اخلصك، واذا ما تعترف لي انا شلون اتصرف وياك؟ شو تريد تسوي سوي. طيب الصندوق. تفضل سيدي. اعترف. عن تعامر. اعترف. بعد. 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 اعترف. اعترف. خلوه عليه، خلوه، خلوه انا ادبه، خلوه، خلوه. اعترف. كلب. السلام عليكم سيدي. هلا بشرني وصلت وياهم؟ سيدي جمعنا كل العوائل اللي مطلوبه من البارحة بالليل للفجر اليوم، وما خلينا احد سيدي، والكل هسه بالقاطع. ممتاز، ايش قد بلغ العدد تقريبا؟ سيدي بالالف بين رجال ونساء واطفال وشيوخ، ما خلينا احد سيدي، مثل ما امرتوه. كلش عال، كلش عال. استحوذت على الهويات المفاتيح، ترى هذول قضيتهم ابد ما بيها مجال، الحزب الدعوة المتآمرين. نعم سيدي نعم، مثل ما امرتوه. حتى بالمناسبة لقينا كميات هائلة من الذهب والفلوس سيدي، الظاهر محضريها تمويل حزب الدعوة، هذا الحزب المعادي للثورة والقيادة سيدي. فلوس ذهب ما شاء الله، والسيارات جاهزة لبغداد، وقبل نطلع بيهم وهناك الولد يشوفون شغلهم وياهم، المتآمرين على اسيادهم انتاج رؤوسهم. شو منا؟ السلام عليكم سيدي. عليكم السلام. سيدي شنو هالهوسه بالجراج؟ والله ما ادري، بس هاي باصات محمله بعوايل فيها شباب ونساء واطفال، ما ادري من جايبهم، ما ادري. السلام عليكم رفاق. السلام. نعم انا خبر، بس سؤال بارك الله فيك. هاي العوائل هذول اهل البلد، حزب الدعوة المتآمرين اللي تآمروا على اسيادهم تاج رؤوسهم، جبناهم حتى يعرفون نتيجة تآمرهم على حزبهم وقيادتهم. سيدي خلينا نسوي لهم حفلة استقبال تليق بجنابهم الكثيف. خوش مقترح. يلا يا ولد دخلوهم واستقبلوهم على طريقتكم الخاصة حتى احنا نرتاح. بارك الله فيكم، هذا ظن القيادة بكم. على سيدي. يلا عوائل جماعة جماعة عوائل جماعة جماعة. يلا يا ولد اعزوا النساء، خلوا الرجال هنا على السريع. حاضر سيدي. هجي روح. يلا زاوية زاوية. قشامر حذرناكم. ماشي هاي ولد، بعدك ما اعترفت؟ ها؟ خونة متآمرين. اضرب لك. ها سيدي، شفتهم الجماعة أهل بلد الخوانة؟ اي نعم شفتهم، خوش مطيهم درس. وداعتك سيدي لا توصي، هاي صار اسبوع على حال، من الصبح للمساء هرولوا على تكريجي، والكيبلات تصعد وتنزل عليهم، كموت ورمضان والقداعات. بارك الله بكم، وهذا حسن ظن القيادة بكم. وهالساعة شلون يا ولد؟ سيدي جمعوا من القيادة، حضرنا سيارات خاصة حتى ننقلهم بيها، وهناك نكمل التحقيقات ويا أهل البلد. أهل البلد بعد ايش تريدون؟ القيادة عفت عنكم، ترجعون البلد. ايه البلد. يلا يا ولد، يلا صعدوهم، جيبوا العوائل وياهم، يلا يلا صعدوهم. على سيدي، يلا بسرعة حرك. سيدي بس هاي العائلتين لا اكل لا شرب. يلا عايز يلا هم عايز اكل وشرب. لا ودي سمو سمو. يا ولد هسه مو مال هالحكي هذا، وزعوهم ورانا شغل هواي. يلا على سيدي. يابا احنا وين؟ يا دنيا، يابا هاي دنيا صفراء بس رمل وسماء. بلد الخضرة وين؟ هاي الصحراء الغبرة وين يابا؟ الله كريم دي، الله كريم. وداعتك لا زالت تسوي الهوى، كلها سهلة وتهون وليدي، تهون. بس ابني لقينا هذا كيس مال ملابس وجد الروبه عباك مال البارحة. وين يابا؟ يابا صحيح هاي مبين عليها ملابس مال تكرار. اي ابني اي. هاي يابا هاي. بس المسألة صارت واضحة مفهومة. الجماعة كانوا قبل من هنا، والله يعلم وين تلفوهم وشلون صفوهم. واحنا يابا احنا اكيد محضرين نفس المصير اكيد. قول الله وليدي، قول الله، احنا ما عندنا شيء، ما عندنا شيء. صحيح يابا احنا ما عندنا شيء، بس ولد عمنا وين؟ مو كلهم بالبساتين وين المعارضة؟ احنا وين؟ عم ابو عباس، عم ابو عباس، عمي هم رجعوا بسيارات من عقب الصفرة. عمي هاي صار يومين على هذا الحال، ويجون يومية وياخذون وجبة، ما ندري وين ودوهم وشنو المصير، بس الله اللي يعلم. عوالي الجماعة! عمي انا خايف. جماعة! الله كريم، فرجها الله، فرجها الله. عوالي الجماعة، جماعة عوالي الجماعة. على عوالي الجماعة. اسمعوا داخلكم، راح تجي لجنة من القيادة حتى ترحب بكم، واللي اسمعه يتنفس ويحكي اقص لسانه. فهمتوا؟ فهمت حجي لو فهمت زين؟ هاي البلد شفتوا مصيركم مو؟ خونة، عملاء، متآمرين. هذه نتيجة كل من يخون دولته وحزبه ويتآمر على قيادته. يبيكم أحد يعرفني؟ تعرفون أبو زينة ما تعرفوه؟ أنا أبو زينة. ظالم، الله ظالم. بعد 6 اشهر اجيناكم، لكن شلون اجيناكم؟ بعد ما جرفنا بساتينكم وسويناها كاع. عليك الله عليك. ادبوها. ابو سيدي. واولادكم سحبناهم الشارع. وبيوتكم ومحلاتكم صادرناها. واولادكم اللي كانوا يدعون ابطال احنا اللي جبنا بيبسي وسميناهم. وشعلان ابو ذيب وهاتف اللي عصوا علينا جبنا لهم طيارة من بغداد وضربناهم ببيت ستنا المجرمة. واحنا اليوم جينا نصفي حسابنا وياكم يا متآمرين يا خونه. يا دنيا. يا الغواي؟ احنا وين؟ هذا مصيرة كل متآمر. وشبابنا وين؟ سحلناهم بالشوارع. ومساكيننا وين؟ جرفناه وسويناها قاع. اتبع. لعنة الله عليكم الله. اتبع. الله عليكم. يا كم عندك لسان تحكي يا ولد؟ لحق علي زين. بعد ما تفتح حلقك، مفهوم؟ اضرب. انت مثل ابني اضرب. ما يشرفني لو كنت مثل ابنك. ابني ما متآمر. طبعا تتطاول على اسيادك وتظل عايش على هالقاع. والله لا تفككم احياء جواها. لعنة الله عليكم. الله ينتقم منكم. بس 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 لا. يلا يا ولد اسحبوا العوائل على البيوت. نعم سيدي. خلوا بس الشباب هنا. يلا حاضر. يلا يلا. اسمع يا ولد، اللي صعب اسمه يجي هنا. قوم لا قوم قوم يلا الحق جماعتك. قوم قشمر. قوم قوم. لا صعب اسمه يجي هنا، مفهوم؟ عبد الحسين علي يعقوب. حرك. عباس عبد الحسين علي. نافع علي محمد. حرك. صفاء ساكن جاسم. فيصل عبد الواحد محمد. شعلان جاسم محمد. عبد المحسن جاسم محمد. حرك. حمزة شامل عبد المهدي. سعيد عبد الغفور علي. عبد الرضا عبد الصمد عبد المجيد. سيدي العفو، بس هذا طفل عمره 10 سنوات. ما مهم اسمه طلع. يلا عرض ما يعني لنا 10 5. يلا الفوها الفوها. سيدي العفو، هذا ما راح اشد عيونه حتى يشوفهم زين. هلا خلي يشوف اخوه قدامه. يلا هلا يلا صعدوهم. يلا حرك سيدي. حرك. يلا يا ولد اخذوا اماكنكم. هلا هلا هلا. عندما تكون حاضر على الهدف عربي. يا بيتهن والدرابين. لقيتك سكتة بحلوق المسافات وحزن مرسوم بوجوه الحياطين. حضنتك دمعة بين جفون العيون مثل قطرة ندى بحضن السنادين. وزرعتك وردة بيضة بجنة الروح وجت مني دباقة الشياطين. يا صرخة شجاعة بعالم الخوف، يا صرخة شجاعة بعالم الخوف، ولا حسين بوجوه السلاطين. حيدفنوك رادوا منك تموت ويموت وياك كل ورد البساتين. ما يدرون خضر طف جديد، ما يدرون خضر طف على القاع. وحقك يا رمز كل البطولات، وحقك يا رمز كل البطولات، يا من عاشر الضيم الزنازين. ما كنتوا بسجن والعالم احرار، كنت احرار والعالم مساجين، كنت احرار والعالم مساجين.